لما ابوك يلاقي التليفون ويقول لك بيعه وهات لي علبه سجاير وتجيب له سيجار شماشيني. التراي والباي يا ده بكتيريا. عايز ايه يا بابا؟ بقول لك يا بيكو، هعمل معاك واجب. مش انت بتشرب سجاير يا سبارس كده يا بابا على الضعيف. بص انا والعيال بنجيب كوكو الضعيف نشده يا بابا. ماشي يا ضعيف، خد بقى هروق عليك انا يا ما تخافش. انا لقيت التليفون الخربان ده بس شكله وحش قوي يا. خد بيه اهو وهات لنا علبه سجاير كده انا وانت نشربها على الرايق. خد. ايه ده يا بابا؟ ده موبايل معفن قوي. انا اروح لعم محمد اقول له خده وهات علبه سجاير. ماشي، اروح على طول واجي اهو. يا عم محمد. ايه يا حبيبي؟ وما كنت بتكلمني؟ قوم. كبرت علينا انت وابوك. يا محمد انا مش عايز امد ايدي عليك عشان انت راجل عجوز. كمان تكبر علينا. هقول لك ايه؟ انت عايز ايه دلوقتي؟ اقول لك ايه؟ قول. التليفون ده ماله؟ موبايل ايه؟ امم مش عارف موديله ايه كده. خده وهات علبه سجاير. طب ما تاخد المكنسه دي. يا عم مكنسه ايه يا عم؟ انت عبيط. هات يا عم علبه سجاير يا عم. علبه سجاير. يلا يا عم. هديك اكبر علبه. خد صاروخ. ايه ده؟ علبه سجاير تكيف ابوك. صاروخ. لا كيفه صح. روح اديها له. هو ده نوعه ايه بقى؟ ده اه نوعه شمشيني شفاتيني. السيجار شافشيني. هيكيف ابوك جامد. ماشي شكرا يا محمد حبيبي. اقف بقى. كمان كبر عليا الواد. خد يا بابا، جبت لك سيجار شماشيني يا بابا. ايه شماشيني؟ ده اسم كليوباترا اتغير بقى شماشيني ولا دي علبه جديده؟ علبه ايه اللي انا بقوله ده؟ يا ده ابن الكلب الخازوق اللي انت جايبه ده. يا بابا ده عم محمد قال لي اديهولك هيكيفك. خد بقى عشان يكيفك اهو. هو محمد، انا عارفه محمد ده. هو من ساعه اخر مره اديت له الصاروخ تحت وهو عايز يرازيني. يا ده بكتيريا. طب بص بقى، انتظرني هنا اروح لعمك محمد. ثواني يا بكتيريا. يا محمد عايز ايه يا ابني؟ تشتغل انت وابنك كل شويه جايين رايحين. ايوه يا محمد، انا راجل قد ابوك. قد ابويا ايه يا عم؟ انت عيل اصلا. عيل؟ هعديها لك. قول لي بقى ايه الخازوق اللي انت مديني الواد ده؟ هو قال لي عايز اكيف ابويا، قلت له خد ده كيفه بيه. طب هو ده هيكيفني؟ على فكره انت مش محترم يا محمد. ليه يا عم؟ ده انا بقول لك هيكيف. دي زباله كبيره يا محمد. ما هي دي اللي بتكيف وبتعلي الدماغ. انت بتضربني يا محمد؟ ده اخويا يا جدع، عيب عليك. انا بص انا عامل معاك واجب. محمد ايه يا حبيبي؟ خلصت معاك. سلام يا محمد. يا بكتيريا يا ابويا محمد ضربني يا بكتيريا وعايز يقتلني. مد ايده عليك. اجري معلش يا ابويا. اجري. كده مش هشوفها يا بكتيريا. بكتيريا ايه؟ خلصت معاك. وانت حسابك بعدين يا محمد.